أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد وعلى آل محمد كما صليت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.